السلام عليكم اخوتي اخواتاتي، كي دايرين؟ كي راكم؟ بخير، على خير وبخير. رمضان مبارك، والله يجعل الله يلطف بينا وينشينا وينشي جميع الامه وجميع المسلمين والمسلمات. شوفوا اخواتاتي، انا اليوم غادي نعطيكم واحد الوصفه للوجه ديال الغيد، ديال التجاعيد، بالكارانتي بالكارانتي بالكارانتي. واحد الوصفه اللي الا كانت في عمرك 50 سنه تعودي ولات 30 سنه، وإلا كانت في عمرك 60 سنة دائما 20 سنة ناقصة، ولكن لا تتبعيها بالحرف. عندك اختي هنايا زريعة الكتان، زريعة الكتان شتيها؟ انا تبارك الله هادي جايبها معايا من المغرب، شتها معايا من المغرب. هادي زريعة الكتان، راه كل واحد كيعرف زريعة الكتان. عندك زيت رقان، عندك يوغور مسوس، عندك البيض ديال الحجل ديال الحمام ولا الحجواه ديال الحمام، انا كنعرف نتاع الحمام، البيض ديال الحمام. هذه واحد الوصفه كتدار اللي غيد اللي كنقولوا لهم يا ربي حبيبي، التجاعيد. المراه اللي حست بوجهها عندها شويه تجاعيد في وجهها، واخا تكون باقا صغيره، واخا تكون في العمر كما كانت، كتصلح. ولهذا اختي باش تعني براسك، باش فوسواني، خاصك تقابلي راسك شويه. كما قلت في الفيديو الاخر، ما نبقاوش حنا غير الكوزينه طيب وحط طيب وحط، لا، ديري اختي هاد الماسك لوجهك، وملي تسالي تغسلي بالماء بارد، ماشي تحرتيه، لا، تغسلي بالماء بارد. تشد اختي عاشق ديال زريعة الكتان، طحني نتيتا 2 عواشق، طحنيهم مولينيكس، كتاخدي غير عاشق وحده، عاشق كبيره، ها هي ديال زريعة الكتان، تطحنيها مزيان ديال زريعة الكتان. كتاخدي 2 عواشق ديال يوغورت مسوس، يوغور مسوس. كتاخدي بيضه ديال الحجل، الا ما عندكش البيض ديال الحجل ديري بيض عادي، ولكن ما ديريش البيض ديالو، ديري غير الصفر الا درتي بيض عادي. والبيضه ديال الحجل كديريها كومبليت، كديريها كلها، بيضه وحده ديال الحجل هكا. وتديري عاشق صغيره ديال زيت رقان. هاد شويه لقيتو عندي انايا، شحال درك عنده شي عام، هو عندي في لاكاف، حيت انا عندي مع هادشي ديال الحشاوش، هادشي ديال كنجيبهم من المغرب، هاد بحال هكا زريعة كتان، نجيب كلشي حشاوش نجيبهم كاع، العشوب اللي كيصلحوا لنا، الزعتر، فليو، كلشي كنجيبو من المغرب. ولهذا اختي انا غادي نبريباري. هانتي كديري عاشق، انا غنعاود، عاشق ديال زرعة كتان طحونه، كديري 2 عواشق ديال يوغور مسوس، ما غاديش نهز دروك لان كنصور غير باليد. وكديري بيضه ديال الحجل، بيضه وحده ديال الحجل. وكديري عاشق صغيره ديال زيت رقان. صافي اختي، هانتي اختي شوفي، ها هي العواشق، ها هي البيضه الصغيره ديال الحجل، وحيده، غير وحيده برك، ها، و2 عواشق ديال يوغور مسوس، وعواشقه نتاع اركان، عواشقه ديال اركان ديريها، وكتبقي تخلطي بحال هكا. عتاني اختي براسك، عتاني براسك، راه مزيان هذا البشره، مزيان البشره بزاف، تيصفي لك وجهك، كيش نقول لك، تيحيد من عندك منك دوك التجاعيد. والانسان الله يحسن العوار، واخا كتكون صغيره بقوت، كاينه اللي ما كتنعش مسكينه بزاف، كاينه اللي عندها الوليدات، كاينه كل واحد والله يحسن العوان. تتخلطي اختي هاك، تتخلطيه مزيان، وكديريه ملي كيكون فاطر الحال دروك مع سيدنا رمضان، كديريه في الليل، كديريه في الليل هذيك ساعه كاع، ساعه ونص الا كنتي في غردك،
ساعه ونص. بصح ما تحرتيش، ما خصكيش تحرتي، خاصك اختي ديري تروحي ديريكت تغسلي بالماء بارد وجهك، ولا تشدي واحد الخرقه، ماشي الخرقه هذيك باش كنحكوا الكياسه ديال الحمام، لا الخرقه ديال الصابون، تشديها ما ديريش الصابون، قلت لك زعما الخرقه، تشدي ديك الخرقه وترطبيها بما بارد وتدوزي عليها اختي، دوزي على وجهك الخطره الاولى، الخطره الثانيه تتحيدي داك الشيء اللي لاصق في وجهك ديال زريعه الكتان. ايوا وديك الساعه كتغسلي بما بارد، وفين ما تغسلي وجهك بما بارد ما تبقيش تمسحي، بقي غير تنشفي بالفوطه، ما تمسحيش، حيت كي كتمسحي راه كتخرجي على الجلده ديال وجهك. ولهذا اختي هانتي كما قلت لكم، عاشق ديال زريعه الكتان، 2 عواشق ديال اليوغورت مسوس، بيضه ديال الحجل، عواشقه صغيره ديال زيت ارغان، وتخلطيه اختي وديريه ماسك لوجهك، راه كارانطي 100%. راني انا جربته، اقسم بالله العلي العظيم راني جربته، ما خصنيش كاع نبقى نحلف انا بحال هكا، انا بعدا كنحلف على راسي جربته. تيحيد التجاعيد، تينقي الوجه، تيصفي الوجه. ولا ما عندكش البيض ديال الحجل، لما عندكش البيض ديال الحجل ديري البيض العادي، بصح ديري الصفر، ما ديريش الابيض ما ديريش. هو البيض كله مزيان للوجه، البيض دائما ستان بون ماسك للوجه، واخا ديريه غير بوحدو، ولكن لا ديري معاه هاد اللي قلت لك انايا، اللي قلت لكم دروك. ها شوفي شتي، هاكا تبقاي تخلطي فيه، تخلطيه فوالا. وعتاني براسك اختي، عتاني براسك باش تبقى البشره ديالك زوينه، يا كبيره يا صغيره. اللاجره ما فيش، هذه راه صغيره ما عندهاش لي ريد، هذه كبيره عندها لي غيد، عندها التجاعيد. لا راهم صغارات وكيكون فيهم التجاعيد. المهم اختي هذا ما نقول لكم، هذا الماسك اللي وريتكم انا، عندي البيض نتاع الحجل، عندي اش كتقول لهم انا قلت الحجل، واه ديال الحجل، ما غاديش نعرف نقول لكم سميه اخرى، ديال الحجل، ووشق صغيره ديال الاركان، وعاشق ديال زريعه الكتان مطحونه مزيان، وبيضه ديال الحجل، وعاشق ديال زريعه الكتان، وعواشقه صغيره ديال زيت اركان، وجوج ديال اليوغورت. وديريها اختي في الليل، ديري خطرتين في السمانه، ديري 3 الخطرات في السمانه الا عندك الوقت، علاش ديريه وغادي تشوفي النتيجه اختي. وشكرا والسلام عليكم، والله يرحم والديكم، وفطوركم مبروك، صحه فطوركم اخواتاتي.